طيب يمديك تسرق منه. إيه. وين ريان؟ خلينا نسرق منه صح. وش انا ما عندي ولا واحدة، توني احط واحدة وانا لحالي في ال team. ايش ذا؟ شوف إيه. بندر جاء. يا شيخ وخر يا شيخ، يا شيخ وخر، اخر يا شيخ. حقتي هذه خروفي ما حد يلمسها. حق خروف. خروفتي هذه. جالس عندها. وخرت يا خروفتي قال جيتك تعال وين؟ الله ما تلمسها يا شيخ، على جثتي. ها ما انت بداخل ولا ميت. خرفان. هذا بندر. ترم رم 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 ترم رم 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 ترم رم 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 ترم رم. مات. وجا واحد ازرق، جا واحد ازرق يا رجل على جثتي، والله على جثتي. الجلود. حلو موت. هذه خروفتي يا حبيبي. رمضان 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 يا حبيب رمضان. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخوكم يا وسيم زد. ادري ان الفترة الماضية اللي هي يومين قبل هالمقطع او قبل هذا اليوم، صاير تاخر المقاطع. مو يعني قبل بداية رمضان ارفع الساعة 4 والساعة 9، الحين صاير ارفع مقاطع الساعة 10 والساعة 3 الفجر. ف اعذروني في هالشيء لان نومي تلخبط مرة، صار معفوس ومنقلب نومي، فعشان كذا ما اقدر اسجل في الوقت المناسب. فبس حبيت اسوي مقدمة لهذا المقطع وان شاء الله تستمتعون. كان التسجيل مع فارس وبندر، ومشاهدة ممتعة. لا تنسون ال like اذا عجبكم المقطع. مع السلامة. قصير. okay. Golem حنا صح؟ حنا golems. إيه. Yep yep. هذا انت وينك؟ ما ادري. فقع وجه بعض؟ ما ادري. Okay فقع وجه اي بعض. شكله فقع وجه يوقع. بعض. Okay. Yep انا مت. اما عاد ذاك شفت الشيء هذا متاخر لانه already جاء فقع وجهي. اوه. Respawn ت. تعال تعال يا ورع. ظهر جمع كلات. هذا Okay، وين Okay. تنحاش مني؟ وين تنحاش مني؟ بس قل لي وين تنحاش مني؟ ذبحته. ذبحت واحد. حلو. Respawn blaze، respawn blaze. ال chest ات ايش فيها؟ ما اقدر What? اخذ chest ات. اوه right click بال هذه ترى يعطيك boost. إيه، يعطيك. على بالي هولك. على بالي تضرب الارض. ريان شوفك. وين؟ واحد وراك. Oh shit، شو حرقني هذا؟ اوه blaze، واحد blaze. Blaze blaze اي respawn blaze. شلون لا تسال. والله ما ادري كيف. ارمي نفسك في المويه يا حبيبي. ذبحت واحد، ذبحت واحد. Okay انا مت. Hold crouch to evolve. يا ايش؟ ريان اضغط shift يقول عشان تسوي evolve. طور. Okay قاعد اتطور، قاعد اتطور. كيف اتطور؟ انا ضاغط shift. اضغط shift، علق على ال shift. فهمت. ولازم تتحرك. ها؟ Okay انا قاعد Okay اتحرك. طورت انا. انا طورت بعد. Teleport. حتى انا سويت أوه، Iron شفت، Golem. Blaze. اوه الحين okay فهمتها. احسبك كنت انا. Okay طيب يلا. صرت blaze. Okay حركوني. Okay blaze. احرقهم احرقهم يا Okay ذيب. حولنا blaze. حلو حلو حلو. احرقهم. لا هذا اخذ ال kill مني. Okay، والله لا ذبحت، اذبحك، ذبحت. والله لا اذبحك. اقدر اسوي تقدر تسوي evolve مرة ثانية. وش تصير؟ ما ادري ايش تصير. خليني بحاول مثلك. درم علي واحد. الظاهر نصير. Okay طلع لي diamond قدامي بس ما ادري وشو. اوه spider. أنا مت. تصير spider يا فارس. Melee 5 وال health 32، ال health قليل. اوه والله حلوة. قاعد احاول اشوف دقيقة. انا ما بعد respawn ت. الا respawn ت شلون ما قاعد يسوي evolve. Right click يا فارس ينشبهم فلر، يعطيهم كبوب. ما حولت سبايدر. باقي. إيه. تحول والله شيء خرافي. قاعد اضغط shift. ذبحت ال blaze الغبي. علق على shift جرب. اوه في creeper، شكل هذا التحويله الخامسة. الرابع. ميت. خلنا نحاول. Creeper سبك. Easy ال creeper. خلنا ناخذ ال blaze، ال blaze لا قاهرني. العن بليسه. في واحد للحين هنا Golem. طيب بدرب اسوي اوه Evolve. Spider، والله spider قوي توني ادري. يا اخي الى الان ما يمدينا نسوي evolve. نشفته. لا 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 باقي لي شوي. شو وضعها؟ ذبحني. البيضة؟ ما ادري. ما اعطاني بيضة انا. خلينا نسوي او ما يصير لي، يمكن لازم تذبح واحد بعدين تتطور يا فارس. Okay طيب ذبحت واحد. اوه قهر. قهر ما صرنا اول ثلاثة حتى. يا اخي ما استوعبنا اللعبة الا متأخر إيه. عشان كذا. هذه Yep، ترى Yep. اللي قاعدين يشوفون ترى هذه لعبة arcade، كذا تدخل العاب غريبة ما تدري وش سالفتها. لازم تتعود عليها وكذا. وحالات تبون الصراحة، حالات انك تدخل شيء ما تعرفه. Okay. The next game is Dragon Escape. Dragon Escape العادية. اوه اوه ذا ال map يا اخي اكرهه. قد لعبت مع بندر اخر شيء ولا انا ما غيرت ال kit، اخذت ال kit حق ال Ender Pearl. يمديك تاخذها اصلا؟ ايه. كويس، شاريها صح؟ Yep. حلو. هذول لو اقدر اخفيهم. بدا ال game ولا اي ايش؟ بدا، ايش دعوه؟ يا الله معلق عندي انا، شو افا اللعبة؟ شكله لا شكل ال server عندك معلق. Okay متى انا؟ أوبا، اشتغلوا أوبا، متى؟ أوبا. Buddy joined your channel. Okay. يبغى لي اسوي disconnect من السلام ال server. عليكم. السلام ورحمة الله، قاعدين نصور. عليكم السلام. Okay بلحق هذا. وينك انت؟ خلينا نسوي لك ما ادري شفني قاعد الحق واحد. ايه لقيتك. انا بموت هين، انا هنا اخر مرة وقفت ومت. كويس عديت. ها؟ انت ميت؟ لا باقي. لا هذا انت، هذا انت. بس اقصد اللي قبل يوم اخر مرة لعبت مع أوه. بندر ودايد ظاهر. Okay والله كفو والله، داز انت بعيد هو ترى. تنين. بعيد بس ما اتوقع اني اوصل، استخدمت ال boost حقتي ووضعي مش ولا بد. يلا خلينا نحاول. لا يمديك روح. باذن الله باذن الله. نهاية قريبة ترى. ترى شوف لو لله ثم هذا اللي قدامي كان ما قدرت امشي، ما اعرف الطريق. بس يلا الحقه. Okay عديته الحين، عديته. قطع منه اكبر. Okay خليني برقى من هنا. Okay هو صار قدامي الحين. يمديك حلو. يمديك ترى طريق قريب، ها وصلتم تقريبا. هذا متحمس يبغى يوصل قبلي. انا عادي، اهم شيء ما ياكلني التنين. اوه من هنا. وينك؟ أوه، قاعد الحق هذا. Oh shit. Okay انتم اخر اثنين ترى، معلومية. اخر اثنين. اوه حلو. Yep. لا. وراك. لا. ريب. استخدمت ال ender pearl وطحت في لافا، الله ياخذه. نشوف ذا. حسبي الله عليه. بس حلو والله، الثاني مرة حلو والله. والله ما وصل توقعت. ذا، شوف. اي بيوصل النهاية. وين النهاية؟ خليه اوه يطيح، خليه يطيح في الاخير. هب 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 هب. هب عليه. شو قاعد ناظر تنين؟ والله مروق. الحين كيف؟ طاح. يمديه؟ إيه، شوف المو... يمديه، Okay إيه، يمديه. عنده warper بعد، بس warper ما في احد عنده- قدامه. ترى ال warper ما تستخدمها يا فارس ترميها، لا يخليك على اقدم واحد قدامك، او اقدم واحد اللي قدامك الزبدة. اللي قدامك ايه. إيه او اول واحد، تسوي ما له أدري. teleport يعني. شيء زي كذا. ايوه انحشر فارس، انحشر. حركتك ذيك. مسكين والله يا اخي. لازم يصلحون. اللي ما يدري السالفة، اي Mineblocks عندهم مشكلة في ال lily pad، كل ما وقفت عليها تعلق glitch. شوف ايش قال، stupid glitch. مسكين. مسكين والله. بس يلا اخذ الاول، هو لعيب والله. المهم نشوفكم في اللعبة الجاية. ما راح يدخلنا احمر. اي كل واحد team. والله full كل واحد team. اوش انا مع الاخضر. خلينا نشوف. كل واحد مع team. عرفت ذي بندر. هذيك اللعبة ايه. وش اللعبة؟ ما ادري، ذبح بس. Okay خلينا نرقى استراتيجيتهم يا بندر. في team وذبح. مين الازرق؟ ما راح من بالأزرق؟ انا اخضر. فارس انت اي يساري. team؟ أنا؟ ازرق. فوق أنا بالفوق أزرق، فارس. يا أخي، طبعا كل واحد في team، ما أوه، نقدر بدر. نخش في team واحد. معلق انا ليه؟ جمع sand، جمع sand، جمع sand سريع. من نكبه. انا اشكر العدو. اوه هذا يضرب من بعيد، ذا aimbot. انا مت. يا عيال وش دول يضربون من بعيد والله. ايه انا قاعد يضربني من بعيد ومعلق انا. واحد من الاحمر يضرب من بعيد. ايوه احمر هو. ايه واحد من الاحمر يضرب من بعيد. شوف الظاهر انه هذا الظاهر. وينك؟ وين team ي انا كله مات؟ لا مو هذا. ولا مت انت؟ انا مت. team ي احمر. إيه. واحد من الاحمر والله. ايه واحد من الاحمر والله يضرب من بعيد. الظاهر هذا، اي هذا شوف هذا. إيه، هذا سعودي معي. سعودي سعودية بس مات. شوف بعد ما ذبح ثلاثة. بندر جاك واحد اصفر. بندر ريب. طيحه. كفو. احشر وراك. الحشر الازرق. ام والله ذولي منوب. طاح بندر. يا noob. والله team ك منوب يا فارس. فزنا. اي team ك زابن جوا هذه. الله. Okay الان انتم على موعد مع احسن لعبه في Hypixel. ما Hypixel what بس Mineblocks. هذه لعبه الدودة، Mineblocks. لعبه الثعبان اللي في الجوال القديم. إيه. بس مشكلتها ترى ما لها صارت، لعبه خاصة. وكيف كيف كيف ما ادري شلون الريش استعمل. speed boost. كيف ما عندي يعني؟ ريش أنا. اوه ما نصدم بعض. Okay. طب okay هذه ما قد فزت فيها بحياتي. طب ما في D و A، انت توجه بالماوس. عيال مت انا. لا اما اكلت سلايم صرت اكبر. Okay. Okay انا ال blue. صقعت في نفسي. اي انا فارس ترى صقعت نفسي، توقعت نفسي ذيك اللعبة على المتصفح. Okay. آه. لا ما ينفع تسكب احد. شوف بندر أنت برتقالي. لا شكلك كثير يا اخي. يا اخي. بلو راحوا. والله يا اخي ودي العبها مرة ثانية، ليش كذا؟ إيه، جد. ايوه انحشر انحشر انحشر. لا والله لاعبين. ال map صغير يا اخي. عشان تموت بسرعة ويبقى كذا اثنين ثلاثة. اوه مات. والله اعطاه واحدة في وجهه. هذا قاعد ياكل سلايم. اي سلايم هي اللي تكبر. شوف برتقالي صار، انا اشجع برتقالي صراحة. برتقالي. كفو يا يدور برتقالي. عن نفسه. ابا. لا. احشر احشر ابوه. في حشرة، لف يسار يمين يا غبي. ايوه. اوه والله طلع من حشرة أليمة. والله بغى يحشر نفسه. وش ذا؟ والله game حامي، بيموت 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 خلاص. مات. فاز الاحمر. كان احمر وش لون؟ ايش كان لونه؟ GG. سماوي الظاهر. تمام. هذا اللي كان في ال team الاحمر ال game اللي قبل شوي. هذه اللي تطلق ترى، ها؟ تطلق قنابل يا فارس. وين القنابل طيب؟ معك الحين تجيك في يدك الظاهر. okay. حلو. ارمي ارمي، رهيبة. بس لا تموت لا تموت. إيه، ازهل ازهل والله الله يستر. ازهل. كفو. احنا 7 alive طبعا بندر ضدنا. شوف جلدناهم والله. كفو. باقي 3 فيهم بس. انا ما تدمجت نهائيا ترى الى الان. انا انقص قلبين ونص. انا ولا نص. والله دام. يا في راس في راس السلحفاة، في راس السلحفاة. والله ما تتفاهمون بنت. والله جلدناهم. كفو. وش ذا الركس؟ والله good game. وش هالركس والله. والله جلدتوني صراحة. اصلا بندر في اي team لازم يخسر بندر. ايه ينجلد. على طول. برا كل واحد في team. انا الاصفر. راح team. طيب ايش السالفة الحين؟ اوه يمدي هذه يا عيال تاخذ ال sheep وترجعها لمقركم. شلون اخذه طيب؟ راح تاخذها؟ بالهذه saddle الظاهر إيه. okay. طبعا اذا اخذتها تصير بطيء. جيب واحد ولا اوه شوف شوف شوف. ايه واحد hack هنا. يا حول يا اخي كل game hack لازم. وين شوف، hack؟ hack هذا اللون اصفر شوف. هذا اسمه بندر hack. كروكتس. بندر لا لا كروكتس. وبنا. والله hack يمشي يا اخي الله ياخذ من الهاكات تعال. يخربون من بروح الالعاب. ارضي بروح ارضي يا اخوي. يمديك تجمع ترى اكثر من ذا. okay هذا واحد اخضر اخضر احنا ولا المشكلة. RIP بندر target. حتى في ماينكرافت تدعسك. كروكيت كان والله العظيم. تعال بس. شيء يقهر. ولا واحد ودى خروف للحين. خوينا كان ثلاثة ال green. مع بعض. اوه كيف شوف تشيل شوف. خروف طيب؟ بال saddle. ثلاثة في نفس الوقت. أوه. واحنا جبنا okay. أربعة اجلد ال team. عندنا خروف يلا يلا هنا. رسمه. يلا فارس. خلنا ندب ذا. لا ما دخل علي. قاعد ذا. أو رسمة sheep. ذبحته. اجلد الاخضر ذا. اي انتم معكم واجد انا ما معي الا قلب. اوه في واحد اصفر هنا. تعال تعال. اوه والله الاخضر معكم واجد. في واحد مع 3 خرفان. اي في واحد اصفر اخذها. يا اخوينا. في واحد اصفر اخذها. ليه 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 التخريب؟ اخر. والله تيمنا اوه يا عيال ما في الا انا لحالي في تيمي. انا ما دريت انها بندر لحاله بعد. نزل خرفان team. يا وسخ. اوه لا تيمك رجع شكلهم كانوا ميتين. لا، رجع. طب اخي يلا. انا ما في الا انا لحالي. ايش دعوه يا عيال؟ احنا عندنا 4 5 خرفان وين؟ هج هج هج. ترى يمديك تسرق من الناس، ترى يمديك تسرق من إيه. الناس. وين ريان؟ خلينا نسرق منه صح. وش انا ما عندي ولا واحدة، توني احط واحدة وانا لحالي في ال team، ايش ذا؟ شوف إيه. بندر جاء. يا شيخ وخر يا شيخ، يا شيخ وخر. اخر يا شيخ، حقتي هذه خروفي ما حد يلمسها. حق خروف. خروفتي هذه. جالس عندها. وخرت يا. خروفتي قال جيتك تعال وين؟ الله ما تلمسها يا شيخ، على جثتي ها، ما انت بداخل ولا ميت. خرفان. هذا بندر ترم رم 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 ترم رم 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 ترم رم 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 ترم رم مات. وجا واحد ازرق، جا واحد ازرق يا رجل على جثتي والله على جثتي. اجلود. حلو موت. هذه خروفتي يا حبيبي. جا بندر مرة ثانية. لا لا ما جا. okay حقتي هذه راح ياخذها. ايوه في واحد اصفر جابها. فارس اصبر. طب انا مدمج يا حمار، مدمج انا. طيب احول ولا قوة الا بالله. اخذها واحد. ضربه وانا باخذ الخروف. لا يا أخي. وراه وراه. خروفتي حسبي الله عليك يا فارس، حسبي الله عليك. خروفتي. لا خذها بندر. انا لحالي في ال team ايش دعوه؟ انا بتفق معك، نطر. نروح ناخذها من بندر. والله قدام. روح يلا على ال yellow، على ال yellow بس سريع. اذبح بندر لا بس. معليش بشتكي team والله غير شرعي. ألو؟ تم دعس ريان بنجاح. يلا كم ريان. قلب يا زكي؟ انا على ال yellow ريان. يلا روح روح روح. على جثتي، على جثتي. يلا على الاقل يفوز جرين ولا يفوز بندر. هين احنا فايزين. 7. عاد تعال قال ذبحت بندر، تعال ذبحت بندر. يلا بروح اخذ، انا بروح اخذ. ثلاث خرفاني ما حد ياخذها لو سمحت. ريان ريان، أخذت شيل، شيل، خروف، شيل، شيل. أخذت خروف. بديل. انا اخذت خروفين، اخذت خروف. رجعوا. بدر يا وسخ. okay هج هج، انا بموت. جو اثنين. حكم انك مسكين وحيد والله جبت لك. بس الظاهر انت تنحط ولا ما تنحط؟ ما تنحط. ما تنحط، بحطها لك برا، تعال خذها. okay يلا جاي جاي جاي، واحد وراك واحد وراك. الكريه. خروفي. خلاص بحث بندر. هاي هاك. خروفتي. عطني ضربه وراي، وراك انا. عطني ضربه عشان يطيح. انا معي هو خلاص معي. حطيتها ما حطيتها والله. نحاش من الكلب، تعال يا خروف. والله قاعد يروح لتيمه. عنده حب انتماء يا اخي. حب اصفر يا ريان. مشكلة والله. الله عليك. شوف الزق قاعد يروح. رجع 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 لهلا، رجع لهلا. ما يصير ما يصير. ما عندي خروف، وش تبي؟ وش تبي؟ ما عندي خروف. كفو ذا بندر طالع وراك، تعال طب على بندر. اجلد بندر، اجلد خويك هذا. معليش تتزمت علي. اي اي خذ خذ، في خروف بالنص. مع السلامة. راح مني. شوف انا قاعد ازعلك لانك وحيد في ال team بس. اي والله انا اشوف لحالي مسكين. يلا عندي خروفة جديدة، خروفة جديدة على الله. واحد وراك واحد وراك واحد وراك. باقي 5 ثواني، وخر وخر فك الشر، باقي 5 ثواني بس. 5 ثواني خلاص خلاص خلاص، 5 ثواني ما عندك. next sheep. time left 12 ثانية. والله في واحد متكي عند خروفكم يا فارس. اخذ الخروف حقي حسبي الله عليه. باخذ الخرفان الزرقاء. راحت عليكم حبيبي. يلا في خروف في النص راح ياخذه. اخ ارجع تيمي، ارجع تيمي. يلا اطلع بخروف واحد ولا okay. والله اوف والله قلبوها يا فارس. اني فاهي انا. oh shit، ومسوين team عليهم احنا. لا قاعد يقول easy بعد. والله بحق، والله بحق. اخ عموما يعطيكم الف عافية على المشاهدة، ان شاء الله انكم استمتعتوا بالمقطع. قنوات الشباب بال description، ولا تنسون like مفضلة. مع السلامة.